السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله صباحكم بكل خير. ليلة العيد بقى وكل سنة واحنا طيبين، أو ليلته. يا رب يعود علينا الأيام بالخير واليمن والبركات، ويرفع عنا الوباء والبلاء يا رب العالمين. مشكلة الشخير أثناء النوم ده بيكون طبعا سببه كتير أو أسبابه كتير. ممكن جدا يكون إجهاد، ممكن جدا يكون لحمية، بس ان انت تقدري تتخلصي منه بحاجات بسيطة جدا جدا، مش عايزين اكتر من كده. مشكلة الشخير مش بس تكون مرضية كمان، لا ده بتسبب لك ازعاج، بتقلق نومك وبتقلق نوم المحيط اللي حواليكي. بيكون اصحابها عندهم ضيق في التنفس، عدم القدرة على اخذ النفس، شهيق وزفير اثناء النوم. في بعض الاحيان كمان بتعمل قلة نوم، ممكن جدا تسبب مشاكل زوجية كتيرة جدا جدا. النهاردة اقول لكم بعض الحاجات اللي انت من خلالها تقدري ان انت تعالجي الشخير ده. ولكن لو اول مرة بتزوروا القناة، فضلا منك وليس امرا، قومي بالضغط والاشتراك وتفعيل علامة الجرس ليصلك كل جديد. لايك وشير الفيديو اذا عجبك. معانا هنا بابونج، ومعانا هنا زيت زيتون، ومعانا هنا توم. التلاتة دول يقدر كل واحد منهم بس يعالجك من الشخير. هنبتدي ان احنا بزيت الزيتون. زيت الزيتون لو انت خدتي معلقه منه وسخنتيها على النار واستنشقت الريحه، هتعملك على تمرير جيد جدا للهواء في التنفس اثناء النوم. هتساعد كمان الممرات التنفسيه انها تاخد وضعها الطبيعي. ويعتبر زيت الزيتون كمان من المواد اللي هي بتسبب مضاد حيوي بنسبة كبيرة جدا، ومضاد للالتهابات. بيعالج كمان اي الام في الجسم، مش بس كمان التنفس. ممكن كمان تاخدي معلقة منه على معلقة من العسل، وتقدري ان انتي تاخديهم كده قبل النوم بنص ساعة. بس اهم حاجة يكون زيت الزيتون بكر او اصلي، والعسل كمان يكون اصلي. تفادي طبعا لاي مشاكل صحية ممكن تحدث لك بسبب عدم الانتقاء. كمان التوم من الحاجات الجميلة جدا جدا، ان انت لو انت اخدت منها فص الصبح وفص بالليل بتساعدك في علاج الشخير، لان بتخلصك من الالام او الالتهابات اللي بتبقى موجودة، اللي بتصاب الاغشية المخاطية داخل الانف. فبالتالي هيبقى عندك قدرة على سرعة التنفس بشكل سليم، وده حاجة غير مكلفة تماما ان انت تقدري تعمليها. تالت حاجة معانا هي مشروب البابونج. مشروب البابونج وده مشروب جميل جدا جدا. زي ما احنا عارفين ان البابونج عرفوه في الطب القديم مهدئ وطارد للسموم، بيوسع الممرات التنفسية بيدخل الهواء كويس جدا داخل الرئتين. يعتبر طبعا مشروب البابونج لما ناخد منه معلقة ونغليها بالماء ونشربها مرتين لمدة اسبوع كامل، هتقدري ان شاء الله تتخلصي من الشخير. كمان تقدري تتخلصي من الشخير عن طريق النعناع وعن طريق الكركم. حاجات بسيطة جدا تقدري تعالجي بها امراض كتير. يا رب اكون قدرت افيدكم ولو بجزء بسيط. لو بيعجبكم وصفاتي بشكل عام، ما تنسوش باللايك والشير. متابعينا الكرام، دمتم ودام مساءكم.